transmission is less important. Okay? لكن يا فيروس كان بي transmitted through sexual contact. لكن عادة تجدوا ان يعني الانترافينوس دراج والبلد ترانسفيوجن زمان في البدايه لما ظهر الفيروس اول ما عرفوا الفيروس كان البلد ترانسفيوجن واحده من الوسائل الرئيسيه لنقل الفيروس، لكن احنا الان اصبحنا عندنا we have our ways to find out to detect the virus وبعدين اصبحت الان انت whenever you think of blood transfusion لازم نخلي السؤال، يعني دائما السؤال يسألوا حتى في الاورال احيانا يقول لك يعني if you are doing a blood transfusion what are the microorganisms that you should look for؟ يعني لازم نفكروا في البي ونفكروا في السي ونفكروا في الجي وبعدين نضيف عليها البكتيريا زي البكتيريا شنو تنتقل بالترانسفيوجن؟ سيفلس يس رايت سيفلس تمام؟ فهذول that's why you do tribunal mechanism test TBHA test تمام؟ فthose are the things that you should bear in mind. اوكي؟ الحاجة الأخرى vertical transmission وارد الأم المصابة يعني she can transmit لكن بنسبة بسيطة يعني قليلة. ثانية vertical البي ما احنا قلنا ينتقل الآن. البي والسي الآن لكن الاي قلنا هذا قصة أخرى الاي ما لهش علاقة بال الآن تعرضنا ثلاث فيروس صح؟ بي وسي فالبي والسي they can be transmitted through age from mother to child. فالبكشر هذه أعتقد إنها تحكي بنفسها يعني what do you see here؟ أطفال يلعبوا بيسريس وميبلز بقايا بتاع مستشفيات يعني في بنغلاديش. فشو تتوقع يعني؟ This is what it is. This is a true picture يعني مش ما اعتقد اللي صورها ما اعتقدش انه هو الفها يعني ما مش نظرتها من دماغه يعني. امس بالذات خلينا ان الهيباتايت سي عند 14 سيروتايب. تمام 14 سيروتايبس. جينوتايب انا قلت قديش في واحد بدري. كيف؟ انا بدي في اللوحه بتاعتي قلت قديش في معنا 7 خلاص بالك اللي قال 14 كم معلومته واحده ما تفرقش يعني. Okay? In hepatitis C clinical features, those are the clinical features of the virus. You have the average and the ranges زي ما شفنا في hepatitis C. هي أهميتها أحيانا أنت when you take history from your patient يعني أحيانا زي ما قلت تساعد إحنا أحيانا مرات تكتب زي ما يقولوا something that you know tells you that this is hepatitis C or hepatitis. The clinical illness هنا هتلاحظوا إنه هو الجوندس أكثر من إيش في حالات إيش hepatitis B والكرونيسيتي أعلى. يعني انت هنا ما عندكش يعني عدد الكرونيسيتي وبعدين في برجستس حتى هي برضه ايش عاليه. للاسف ان الاميونيتي از نيفر بين او ولا سو فار يعني ان الاشخاص اللي يصابوا doesn't mean that زي حالات الهيباتيتس بي ان they can become ايش immune against the virus. اوكي فنو protective antibody response has been detected by hepatitis C. وهذا هو الجانب اللي خلينا نقول شويه سيء في حاله الاصابه بالهيباتيتس سي فيروس. اوكي ليك اوكي هو ممكن تيفايد بس not protected not protected. So over jaundice by those are the clinical picture over jaundice can be seen 5%. هنا الاشكاليه زي ما قلت 50 to 80% they can progress into ايش chronic hepatitis وعرف ان chronic hepatitis can lead into cirrhosis and hepatocellular carcinoma. الكرونيسيتي كيف احنا نعرف الكرونيسيتي في حاله الاصابه بالهيباتيتس بي او الهيباتيتس سي؟ فالكرونيسيتي يعني is considered in somebody to be considered يعني chronically infected by hepatitis B if there were those are what you need to look for hepatitis surface antigen هذه على فكره ايه hepatitis E antigen اوكي ضف الى ذلك انت you will find higher titers of the virus يعني انك معناها انك انت يدو ايش؟ يدو a PCR to detect the number of viruses in his or her blood. اوكي تمام؟ فاذا كان العدد بتاعت الفيروسز عاليه مستمره على مدى 6 months continuously فذات means ان that patient he or she is chronically infected by the virus. Okay? Whereas في حاله الكيس بهيباتيتس سي فيروس انت what you will do? Also you do look for hepatitis C virus RNA viruses. If they persist in the blood longer than 6 months, then this is considered to be chronically infected. الآن this is the chronicity. In hepatitis A and E, okay, what does it say? Never progress to chronic hepatitis. You find acute hepatitis with هذه الحالات, okay? تمام. Then we have hepatitis E virus. This is another. انتم بتلاحظوا حتى الفاميليز والسبجروبس والمش عارف ايه والجنس تتغير يعني.
Okay, then you have hepatitis C. This is a calyci-like virus. It belongs to the herpesviruses. It's an RNA virus. وزنته stranded إلى آخره. تمام. This is the picture of the virus under the electron microscope. Okay, go to the you have an incubation period that it's يعني this is one of the shortest by the way. Okay, 40 days. احنا كنا نتكلم بالويكس. بعد احنا الان بدينا نتكلم ايش بدايز. اوكي. دي كاس فاتيليتي ريت برضه حتى هي عاليه نوعا ما. Unfortunately بالنسبه للامهات الحوامل اللي تصاب بالهيباتيتس اي فيروس في نسبه الوفيات فيهم عاليه جدا 15 to 25%. وللاسف ان معظم هذه الحالات سجلت وين؟ في الهند والباكستان وفي مناطق يعني اسيا. اوكي. فور نو ريزن مش عارف يعني ايه اسباب بالنوز يعني بالضبط. الان السيفيريتي انكريزز ايش with age. احنا شفنا بالهيباتيتس بي العمليه عكسيه ان الاصابه الكرونيسيتي تزداد لما الشخص يصاب وهو صغير. اوكي. I mean, if somebody become infected during adulthood, then he's likely to recover. هنا لها شبيهة ايه بالسي. Okay. The chronic sequelae there it has not been identified. Okay. Then we have the last of the group اللي هو زي ما قلت بالعائلة هذه الهيباتيتس جي فيروس. Okay. This is a new virus that has been recently identified. زي ما بقية الفيروس it's an RNA. Okay. Its role is still debatable. Although there are يعني الآن بعض الدول they start to screen for hepatitis G. لأن this is a virus that شبيه جدا يعني هو ايه بالبيوسي من حيث وسائل النقل. Okay, but it was found inacute chronic fulminant hepatitis في الهيموفيليك patients with multiple transfusion. فيبقى شبيه جدا بايش بالهيباتيتس سي خاصة في عملية transmission through the transfusion. لازم يقول لك it resembles يعني ايش هيباتيتس سي في كل الاشكال او في كل aspects. Okay? So the message here, what happens? Never recap a needle. لان احنا احيانا بعض النيدل في السيرجز انت when you want to recap a needle ايه اللي يحصل؟ You could inject yourself. وانت you don't know. زي ما قلت احنا احيانا انت you have a patient in your office ولا in your clinic مش عارف انت الستيتس بتاعتك انت حتقول اسالفين انت عندك اتش اي في ولا هيباتيتس سي ولا هيباتيتس سي يقول لك شو دخلك يا سيدي انا مش جاي لك هترد عليه ما تعالجاش لا فنحن يبقى الحل في هذه الحالات نحن always we take precaution okay with disposal يعني if you check drugs or you take a blood from a patient never recap that needle. الان في وسائل موجوده سهله انك تحط النيدل تتكسر او ترمي في النجار مش خاص مش بالنايل لان للاسف المرات في اكياس نايل اللي تحت تحط الراميه فيها ايه؟ النيدلز وبعدين يجي المسكين الغلبان اللي بيشيلها النيدل هذه ولا بيشيلها الكيس بتاع الزباله يروح مره حتى هو واقف نفسه وتقبل مصيبه فانت ارتكبت جريمه في هذه الحاله يعني فدونت دو ذات اوكي خلاص خلصنا من الهيباتيتس ندخل على ايه؟ على قصه جديده الان دخلنا رجعنا للجي اي تي والدائريه اللي تكلمنا عليها من اول مع بعض الانواع الاخرى من البكتيريا فذيس از ذا موست هو في مجموعه كبيره من الفيروسز باي ذا واي لكن ذيس از ذا موست commonly encountered virus that leads to diarrhea disease وخاصه في الاطفال. This is the rotavirus, okay? It belongs to the family Regioviridae. It has 11 double-stranded segments of RNA, okay? Those are the different proteins made of protein 1 and 2 مش عارفه الى اخره don't worry about that. It is double glycosahedral الى اخره. But those are this is the structure of the virus. It has its spikes and so on, okay? How does this virus فجست imagine that this is a virus that leads to diarrhea. فالمود of transmission هي ايه؟ على طول فاكر الفيك المورابوت، okay? ف how does this virus lead to disease? As you can see here, this is a small intestine, okay? The virus, يقول لك ingested virus cells at the tip of the V-line, as you can see here, okay, in the small intestine. They can split and affect large numbers of the cells, as you can see, okay? They split and then what does happen? يقول لك release of the virus particles into the lumen, okay? يقول لك the infected cells they can be damaged and they lose their ability for absorption. sugar salts and so on. فايه اللي يحصل نتيجه هذا الانفكشن؟ حيصير في accumulation of fluids ولا لا؟ وهذا في النهايه اللي نشوفه نحن على الصوره السريريه للاطفال المصابين انهم they have watery diarrhea. اللي يحصل في الاخير هنا ان there are more and more cells
to be infected by the virus. فيصبح في اعداد الفيروسز تقل واحده من الاسباب، الاسباب الاخرى ان there might be an antibody protection against the virus, there might be an interferon, اوكي؟ فيبقى هنا تصبح الاعداد بتاعت الفيروسز they become less and less and less and that child can recover from the infection وترجع الصوره النمطيه والصوره الطبيعيه للجسم تفانكشن ولاقيين ايش؟ اوكي فهذه ببساطه جدا الميكانيزم اوف ذا ديزيز. those are the transmission. تكلمنا the most important of all اللي هو الفكر والرود، هذا مش يشرب على فكره هذا يستفرغ اكيد يعني اوكي. فاز يو كان سي هي فود ووتر فوميتيز تويز يعني this is a worldwide problem by the way يعني ماشي، لان في جميع انحاء العالم اصبحت الان في دي كير سنترز ويمشوا لها اطفال، فتبعت ابنك ولا اخوك ولا اختك وبعد يجي في يوم ولا يومين تبقى عندها اسهالات وحراره ومش عارفه الى اخره، فموست لايكلي انه هي هاز كم كلوز يعني هذا الفيروس، وخاصه ان الاطفال يعرفوا بعض، انت يو دونت نو هو از انفكتد اوكي. يعني في العالم الاخر يعني دائما يبلغوا الامهات ان في تشايلد مثلا واز كافينج ولا سنيزنج ولا عنده دايريا كيب ات هوم لانه حيكون معدي لغيره يعني ماشي. فذيس از ذا بيكتشر ان الفيروس عنده فيري حتى هو انفكشوس يعني يقول لك 10% infectious viruses can lead to a disease. فذاتس why what you have to consider, what you have to be reminded that this is the virus that could live long periods on يعني سواء كان على العاب الاطفال على مناشفهم على السيرفيسز الى اخره. فذاتس why this virus is very common among children. Okay, those are the symptoms of the abdominal pain, vomiting زي ما شفنا تقريبا في الصوره النمطيه اللي شفناها في حالات الدايريز. Unfortunately, زي ما قلت نتيجه هاي severe watery diarrhea if the children do not receive attention، وهنا الاتنشن ببساطه جدا يعني راحه وشويه هيك تعويض السوائل اللي بالجسم، ما نعطوش انتيبيوتكس، نمشوا على نسبه الانتيبيوتكس نعالجه، للاسف في بعض الاطباء يعني شوفوا على طفل مصاب بدايريه ويقول اعطونا مش عارف ايه. اصبحت يعني انا ملاحظها حتى مع بعض الزملاء يعني مش عارف انا منين جايبين الاكتيود بتاع اعطاء المضادات الحيويه يعني خاصه مع الاطفال. طيب دكتور الانفلونزا لا انتي الريترومايسين هو تعرف هو اتس نوت انتي فايرال دراج يعني الانتي بكتيريال. في بعض الدراجز اللي هو يعني بكتيريال they have certain activity against virus لكن they don't يعني they are not using better per se يعني this is the drug that you could use يعني for treatment. Okay. دكتور الحين شلون الفرق بين الدايريا كوز باي ذس this is a good يعني قول لي انت can you do it؟ حتى symptoms لا هاي ما يصير. السيمتومز اللي لما يقول لك الابدومين بين وفوميتنج ووتري دايريا يعني ايش هذه لما تكلمنا على الوتري دايريا مثلا ايكولاي نفس الصوره هي نفسها. عشان كذا يمكن يعطون مضاد حيوي. لا بس حتى اول حتى انا اقول حتى ايفن ان ادلتس يو دونت تريت دايريز بالانتيبيوتكس حتى لو كان ادلتس لا تعالج دايريز. انت نسيتوا ايه ديفيسيل كاميلوباكتر الكوليسترول ديفيسيل. ايش الكوليسترول ديفيسيل؟ مش قلنا ان احنا يطلع بالانتيبيوتيك تمام. فقد تكون الانتيبيوتيك اللي تعطيها هي السبب اللي لحصول ايش؟ الدايريز. اوكي. epidemiology incubation period يعني تاخذوا لنا هو زي ما قلنا high infectivity 2 to 4 days اوكي. patient show symptoms up to 3 days. الاشكاليه ان الفيروس كان contagious حتى ايش في وجود عدم وجود السيمبتومز او في وجود السيمبتومز ان الطفل ممكن يعني ايش become ايش infected and can transmit the virus. اوكي. خلصنا من الدايريا ديزيز ومشينا الان للمنبس. ايش المنبس؟ قلت انه كافيه فيروس اللي قال لي لا اوكي اوكي. It's an RNA virus, single-stranded RNA virus. It has its helicals, glycoproteins, spikes إلى آخره. فهو شبيه مع ال RNA viruses الأخرى. There is only one antigenic type, and this virus is so weak. يعني it is rapidly inactivated by chemical agents, so it will not reach ultraviolet light. This is a virus that could be dealt with easily in the lab. This is the mode of transmission and the pathogenesis of the virus. This is a virus that could be transmitted through the respiratory route, okay? And as you can see here, the virus then can spread and
starting at the lymph nodes. Okay, through the lymph nodes it can spread into other spleen and okay, it can get into the bloodstream, leads to viremia, and then once it in the bloodstream, it can spread into other salivary glands and other sites of the body. Okay. فهذا ببساطة, and this is the time period where you could see all those clinical changes. So the most this is a picture of a child affected by mumps virus زي ما قلنا, as you can see. So incubation period 14 to 18 days. Then there might be non-specific prodrome of malaise, headaches, low-grade fever. This is الصورة النمطية للأطفال المصابة به. هو الآن أصبحت احنا عندنا بعض ما نسميه زمان احنا لما في النظام الكلاسيكي للتدريس البيولوجي كنا ندرس الممبس والميزلس والروبيلا مع بعض لأن دول نسميهم تشايلد هود ديزيزز. اوكي فدوس ار كفرد توجذر. لكن الآن مش عارفين زي الممبس لوحده كان المحاضرة هاي الله ما يضمن. This is what it is. Okay, as you can see here, parotitis in 30 to 40% of children who become infected by the mumps virus. Up to 20% of infections, they become asymptomatic, no symptoms of disease. Okay, الإشكالية في إن this virus could lead to meningitis. There's in this involvement 15% of clinical cases. Orchitis, okay, 20 ل 50% في post pubertal males. العكس بالنسبة للبنات ovaриtis ولا mastitis, okay, and then you have pancreatitis 2 to 5%. This virus could lead to deafness, and أعتقد نسبة كم واحد إلى 20,000. And it may بعض الحالات lead to death. Okay. سيبك ودي مش تبرز في روحي يعني. Okay, then finally اعتقد that's not the final yellow fever virus. هو الحمد لله احنا بنعرف دولنا يعني خلينا هو الفيبر مشكلتها منين؟ من جنوب السودان وانزل لبقيه افريقيا تحت. فنحن الحمد لله طلعنا من فوق جنوب السودان يعني فعلى الاقل يعني بعيدين شوي لكن doesn't mean that we would not be يعني it's unlikely that we see a patient with yellow fever. ممكن يجي حد بالحج او somebody who travel into areas that are yellow fever is prevalent. فمay you see a patient who has traveled and he come back. Okay, فيسموها زي ما سموا فيها travelers diarrhea. Okay, فمay you may see a patient with. Anyway, this is it belongs to the genus اللي هو الفلافيفيروس or flav. كلمة فلافس جاية من اللاتيني يلو فيفر. والحاجة الأخرى المميزة أو اللي طلعنا شوية على الكلام اللي كنا نسمع فيه شوية إن this is an arthropod virus. Arthropod that means it is transmitted by a vector. والفيكتور في هذه الحالة اللي هو إيش؟ موسكيتوس. زي الدينجو فيفر. زي الحاجة إيش حاجة ثانية توصل الملاريا. أوكي. إيه تاني؟ الإشميليا تسمعوا؟ حاجة ثانية حاجة دينجو فيفر حمى الوالد المتصدع. تمام؟ Okay, so this is the virus under the microscope. Those are the cycle of transmission. فهي شوية يعني there are three cycle ways or cycles of transmission. واحدة ما تسمى اللي تحصل في الجنجل. This is a transmission between خلينا نقول monkeys, okay, low primates, monkeys mainly. وبعدين there is an intermediate cycle اللي يحصل ايه؟ بعض الناس خاصة في افريقيا اللي هم قريبين جدا من الغابات اللي فيها الحيوانات وخاصة القرود المصابة. فالموسكيتوز they may feed on the blood of those infected animals and when they meet a human then they transmit the virus to him or to her. وبعدين عندك انت urban cycle. Urban cycle is mainly between the mosquito will transmit the virus from one individual to another. زي ما قلت احيانا تحصل ايش؟ انه ممكن تنقل الاصابة from a human age to يعني لكن هي it's mainly and this is يعني those are different mosquito styles that لكن اهمها اللي هو الموسكيتو او البعوضه المصريه الايجيبتي. اوكي هذه مشهوره هي هذه حتى تبطل الدينجو فيبر. والدينجو فيبر باي ذا واي يعني حتى يعني بيتابع الحالات ان في حالات خاصه في يعني موجوده ما اعرفش انا في المنطقه هنا لكن في جده والرياض ومكه في حالات دينجو فيبر على تقريبا
على مدارس يعني سنويا في كيسز بجد اكثر شيء يعني موجود يعني. اوكي؟ الباثوجينيسيس بالنسبه لليورو فيفر this is a virus that it replicates at the entry of the site بعدين يمشي للليمفاتيك سيستم وبعدين يمشي للليمفاتيك سيستم gets to the bloodstream وبعدين ينتشر. اوكي؟ هذا الفيروس كان infection viral replication occurs as you can see here kidneys, heart, lymph nodes, spleen, bone marrow, liver. Any part of the body could be infected by the virus. And usually there is a high infection, there is a high viral titer that the virus found in high numbers in the blood. The infection it can be from mild واحيانا تكون self limited, okay? واحيانا اخرى it could be it lead to hemorrhagic fevers. للاسف ان الهemorrhagic fevers يعني دائما ما تكون يعني تؤدي الى الوفاه. اوكي؟ يقول لك severe cases can lead or can result in renal failure and renal and liver failure. الصورة النمطية للإصابة باليورو فيفر تمر يعني جيمتري أو ما يسمى الثري فيزز. فأنت في الحالة الأولى you see some patient or he or she comes with fever, very high fever, okay, or with bradycardia, then يصير في remission, okay, and then من جديد تطلع حالة الفيبر مرة ثانية. فدوس are the three. فهي شبيهة في بكتيريا تعمل حاجة شبيهة بها اللي هو الانجولار فيبر اللي سمين بها اللي هي البروسيلا كورتس والبروسيلا ميليتنسيس الحمى الملطية. يعني في الصورة النمطية هذه بالنسبة للفيبر برضه حتى هي نفس الشيء بتطلع بهذه الصورة إن you see a patient with high fever then واحد من الغرضين. Okay, بعتقد this is my last slide. Okay, this is a big thank you. سؤال any questions؟ تمام؟ نسيت أنا